السلام عليكم. هنحكي النهاردة عن أحمد زكي الفنان الكبير. صلى على النبي. كل من النبي صلي عليه. ويلا نحكي الحكاية. أحمد زكي اتولد سنة 1946 في حي الحسينية على أطراف مدينة الزقازيق. أحمد اسمه بالكامل أحمد زكي عبد الرحمن متولي بدوي. أمه هي اللي اختارت له اسم أحمد تيمنا بالسيد أحمد البدوي. في بداية الطفولة عاش أحمد في بيته عيشة عادية خالص وسط أبوه وأمه، كان سعيد ومتهني ومدلل كمان لغاية ما اليتم دق بابه. توفى الوالد والأم اتجوزت وسابته، وللأسف فضل أحمد يروح من بيت لبيت لغاية في الآخر ما اترستق في بيت خاله اللي قرر يربيه وسط ولاده. ده اللي خلى أحمد شخصية خجولة وحساسة جدا، طول الوقت عارف إن ده مش أبوه ولا مرات خاله هي أمه ولا دول إخواته. حاسس إن هو ضيف عندهم، والضيف لازم يبقى خفيف. كان يتكسف من كل حاجة، يتكسف يطلب هدوم، يتكسف يتفرج على التلفزيون، يتكسف حتى يطلب أكل. لازم هما يعرضوا عليه، ولو محدش عرض عليه واتنسى ممكن يقعد من غير أكل لفترات طويلة. أحمد بدأ يكبر، ويكبر معاه إحساس الخجل والانطواء وإحساس الحرمان كمان. كان راديو الجيران هو الخلاص الوحيد والتسلية بالنسبة لأحمد. يقعد جنب الشباك ويقعد يسمع المسلسلات والبرامج اللي بتتذاع في الراديو بتاع الجيران. أحمد لقى نفسه بيقلد أبطال المسلسلات الإذاعية. كبر معاه الإحساس ده وكبر معاه حب التقليد. ومش بس كده، ده بقى يقعد في الشارع يقلد النجوم ويتلموا عليه الجيران يتفرجوا عليه. توسعت الدايرة، بقى يروح السوق كل يوم جمعة ويقعد يقلد ويمثل في الحتة الفاضية والناس تتجمع عليه ويتفرجوا عليه. ولما دخل المدرسة نقل الكلام ده للمدرسة واشترك في فريق التمثيل بتاع المدرسة، وجمهوره زاد وموهبته كمان زادت، وبقى كل تركيزه في التمثيل. لكن للأسف في سنة من السنين سقط، وده بسبب قلة تركيزه في المذاكرة وتركيزه بس في التمثيل. في اليوم ده أحمد قرر ينتحر. هيواجه خاله إزاي؟ رمى نفسه في الترعة، لكن منسوب المية في الترعة كان قليل، فما جرالوش حاجة ورجع على بيت خاله يجر زي ما بيقولوا إيه ذيول الخيبة. لكن خاله وبخه بكلمتين وفهمه غلطه. وبعد كده أحمد قرر يركز في المدرسة ويأجل حلم التمثيل شوية. أحمد خلص الإعدادية، بس للأسف مجموعه كان قليل، فما قدرش يخش ثانوي عام. دخل ثانوي صناعي قسم خراطة، وبرضه اشترك في فريق التمثيل في مدرسة الصنايع. من حسن حظه إن مدير المدرسة كان بيحب المسرح، وكان بيعمل مسابقة للمسرح يجمع فيها كل أقسام المدرسة اللي 12. اشترك أحمد طبعا في المسابقة، وبقى يطلع كل سنة الأول على جميع الأقسام، لغاية ما حد من الأساتذة بتوعه قالوا له لازم تنزل القاهرة وتقدم في معهد التمثيل، انت مكانك مش هنا، انت مكانك في مصر. أحمد ما كدبش خبر من غير ما يفكر ولا حتى ابتدي يعني يناقش الموضوع أو يرتب له، نزل جري على مصر وقدم في المعهد. اتفاجئ بقى طبعا هناك بالوسايط، وطبعا اتفاجئ بالزحمة بتاعة القاهرة وأمور مش متعود عليها خالص عنده في البلد. وللأسف ارتبك ومعرفش يأدي زي ما بيأدي كل مرة. كان فاكر نفسه هينجح على طول، لكن للأسف ده سقط في امتحان المعهد. وللأسف من الصدمة خد بعضه ورجع على الشرقية تاني. رجع أحمد البلد، لكن الحقيقة إن أصدقائه وقرايبه كانوا مؤمنين جدا بالموهبة بتاعته يمكن أكتر منه. قالوا له إيه اللي جابك؟ حكى لهم اللي حصل. قالوا له إيه يعني؟ هو في حد بينجح من أول مرة؟ لازم تروح وتعافر وتجرب تاني وتالت لغاية ما تنجح. إحنا متأكدين إنك هتنجح. أحمد حلم التمثيل هيجننه. خد بعضه ونزل تاني، بس بيفكر في حاجتين: هيسكن فين ويصرف منين. حل أحمد أول مشكلة وقرر يقعد عند حد من قرايبه لفترة مؤقتة. بس الموضوع كان مضايقه جدا لأن هو شديد الحساسية، وكان متعقد إنه يقعد على حد ويبقى تقيل على حد، لكن الظروف بتحكم. فقرر يقعد عند قريبه ده بصورة مؤقتة. أما موضوع الفلوس فكان لازم يشتغل جنب الدراسة عشان يصرف على نفسه. وفعلا في حد دبر له شغل في المسرح، الوظيفة اللي هي إن بيبقى ماسك البطارية ويقعد
جماهير راح تتفرج في السينما أو في المسرح. طبعا عارفين لما بنروح السينما بيبقى في حد ماشي بالبطارية بيقعدنا. هو اشتغل الوظيفة دي، وظيفة سهلة، وكمان بيطلع له فيها تبس مش بطال، وكمان هيبقى جنب الحاجات اللي بيحبها السينما والمسرح. في أول سنة في المعهد اتعمل احتفالية ألفية القاهرة، برغم إن أحمد كان رايح يعمل دور كومبارس صغير، إلا أن المخرج الألماني اللي كان مسؤول عن الاحتفالية رشحه لدور البطولة مرة واحدة. لكن بقية المسؤولين عن الاحتفالية رفضوا، شايفين إن أحمد لسه عضمه طري وما ينفعش ياخد دور بطولة. هنا المخرج الألماني عرض عليه إنه يروح معاه ألمانيا، وإن هو هيديله فرصة عظيمة هناك. لكن أحمد كان بيحلم بالبطولة في مصر وإثبات نفسه في مصر، مش عايز يطلع بره مصر، الأول في مصر. بعد كده رشحوا أستاذه في المعهد سعد أردش ومعاه محمد صبحي في مسرحية هلو شلبي، واللي كانت وش السعد عليه وخلت اسمه على كل لسان في الوسط الفني. وفي يوم من أيام العرض مدبولي خرج عن النص، لكن أحمد زكي ارتجل وقدر يسايره، ومش بس كده، ده خد سوكسيه جامد قوي في المسرح والكل قاعد يسقف له. تاني يوم مدبولي قرر إن الارتجال بتاع أحمد زكي يبقى جزء من المسرحية. بعد كده الناس كلها في الوسط الفني ملهاش سيرة غير أحمد زكي، كمان حط بصمته المميزة وسط الفنانين اللي كانوا موجودين في الوقت ده، والجماهير بقت تحبه وتستنى تشوفه. ومن هنا انطلق أحمد زكي، وبقى أحمد زكي البطل اللي عمل المسرحيات والأفلام اللي كلنا كنا بنحبها. دي كانت نبذة صغيرة عن مسيرة أحمد زكي وبداياته لغاية ما بقى نجم، ونجم الشباك الله يرحمه. أنا أختكم همسة، ودي قناتي، من فضلكم ادعموني باللايك والاشتراك في القناة عشان تكبر بيكم وليكم. شكرا جزيلا.